السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم. أعلنت وزارة النقل عن مواعيد تشغيل قطارات مترو الأنفاق خلال شهر رمضان وعيد الفطر، حيث سيتم مد مواعيد العمل وتغييرها بجميع المحطات تيسيرا على المواطنون أثناء فترة الصيام، حيث قررت الوزارة مد ساعات العمل بمحطات المترو خلال شهر رمضان حتى 2:30 صباحا، على أن يبدأ العمل بداخلها يوميا في 5:30 صباحا، حيث أكد المهندس علي فضالي رئيس الشركة المصرية لإدارة وتشغيل المترو أن الشركة قد استعدت للشهر الكريم. وأضاف رئيس المترو أن عدد ساعات تشغيل قطارات المترو خلال شهر رمضان وحتى نهاية عيد الفطر سيكون 21 ساعة بدلا من 20 ساعة فقط، على أن يتم الدفع بقطارات إضافية على حالة التكدس بالمحطات، علاوة تشغيل 20 قطار مكيف بالخط الأول من حلوان وحتى المرج. كل عام وأنتم بخير. شكرا لاستماعكم الفيديو، برجاء الاشتراك في القناة ودعمكم لنا، وجزاكم الله كل الخير.